السلام عليكم خياتي حبيباتي، وش راكم؟ لاباس؟ شرا تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. البنات شوفوا، واخيرا واخيرا تحقق الحلم. هذه هي، يقول لك المراة اللي صبرت دارها عمرت. الحمد لله صبرت صبرت، ما كاش حاجة تجي بالساهل، والحمد لله بعد كيما نقول لك انتظار طويل وبعد صبر دخلت gaz de ville، يعني درت installation، يعني مازال ما طلقوهوليش لكن درت installation يا البنات اللي الحمد لله. يعني واش نقول لكم، هذا chauffe-eau de bain كثر خير مولاه، يعني نقص علينا يا البنات كيما نقولوا طهنا ماهوش ماشي بزاف. يعني واش نقول لكم، يعني installation اللي دخلناها يعني كلفتنا بزاف بزاف يا البنات دراهم. علاش؟ مع انه شوفوا ال plan تاع داري مبني ما شاء الله، يعني كنت الدخلة راهي قريبه للكوزينه وال couloir. الحمد لله الحمد لله. قلت لكم بلي نشارككم كامل هكذا باش تدوا الفائدة البنات، surtout اللي رايحين يبنوا، اللي راهم معولين يدخلوا gaz de ville، هكذا باش تاعهم الفائده. هذا هو الشوفاج البنات اللي شريتو. شوفوا شوفوا، يعني الحالة ما نقول لكم، الدنيا كلش راهي مرونة والله العظيم. وتعرفوا يد واحدة ما تصفقش، انا وحيده يعني ما عنديش المعاونه، ما عنديش الطفلة اللي تعاوني. الحمد لله، ان شاء الله ربي يعطينا الصحة. قلت لكم البنات شوفوا الشوفاج راه درتو على ال support، ما حبيتوش يقعد في الارض باش ما يديريش l'espace، باش كي نسيق حاشاكم ولا ما يخسرليش ما يزنجرش، وثاني كا يعني حاجة مليحة. شوفوا البنات هذا ال plombier يعني ما شاء الله، ربي يحفظه، هو تلميذ، كان تلميذ عند الزوج تاعي، كان يقريه الزوج تاعي، ربي يحفظه ويطول في عمره. وكنا يعني كل ما نعيطوا له يجي، يعني نلقاوه يخدم خدمة ما شاء الله متقونه. شوفوا البنات شوفاج علاش درتو هنايا؟ نتوما كامل قلتوا لي بلي ديريه مقابل ال sanitaire، لكن شوية جبدناه شويه، ما درتوش مقابل الباب تاع ال sanitaire، جبدتو باش التدفئه هذيك توصل للغرف. شوفوا البنات ال plâtre هنا كيما حفر هذا ال tuyau البنات، دوك نوري لكم وراه خارج، دوك نوري لكم هذا ال tuyau علاش حفر له وراه مخرجوا منه هكذا باش تشوفوا يعني خدمة قلت لكم والله غير متقنه، وباش ما يخسرنيش بزاف ال tuyau. راكم تعرفوا ال tuyau تاع النحاس راه غالي بزاف. شوفوا البنات قبلي هنا الباب، قبل الباب قلت لكم البنات مازلت انا كيما الباب هذا مازال ما درتوش الكادر ومازال ما سبقتوش، déjà راني شوية شويه. كما تعرفوا الدار ماهيش سهلة، البنيان ماهوش سهل، ودرنا غاد هذاك الشميلي هذاك الثقب باش تتهوى يعني الدار، لازم التهوئه. يعني لو كان يجوا اللي يطلقونا ال gaz de ville وما يشوفوش يعني الدار فيها التهوئه ما راحش يطلقونا. شوفوا الكوزينة يا البنات، الخدامة كانوا يعني فطروا هنايا، كنت حولت كامل الماعن اللي كانوا فوق ال potager. شوفوا ال tuyau هذاك اللي وريته لكم يا البنات، ها هو ليكم وين خرجوا، فهمتوا؟ ثقب فقط الحيط اللي راه فيه الشوفاج، وخرج لنا ال tuyau هنايا غير شوية باش نركب plaque chauffante. البنات الحمد لله راح نشريها اذا قدرني ربي في هذا اليومين ونركبها، واكيد راح نشارك معكم هذيك plaque chauffante والنوعيه، اكيد حنشري نوعية تكون جيدة. ان شاء الله راح نعطيكم رايي فيها. قلت لكم شوفوا تحرحيره يا البنات كحلة، كلش راه يعني حمر، والحمد لله. شوفوا البنات ما خسرليش ال faïence، انا كنت خايفة على ال faïence تاعي يخسر، الحمد لله قلت لكم خدم لي خدمة متقونه ما شاء الله. ان شاء الله ربي يقدر كل واحد يا رب، ان شاء الله اللي متمني حاجة ربي يكملوا بها. وشوفوا البنات هنا في المراح كما تعرفوا، راني دايرة كوشة تاعي اللي نطيب فيها. انا والله غير كنت نسيت، مزية الزوج انتبه، قال له خرج لي للمراح، parce que قال له عندنا كوشة نطيبوا فيها تاع الكسرة ولا كاطو، مهم كوشة تاع السعادة. انا دايرتها هنا برا في المراح، يعني في ليتساع، مانيش دايرتها في الكوزينة. فهمتوا البنات؟ اللي عندها ليتساع ديرها برا خير ما ديرها هي لكم البنات، راهي في حالها هي ثانيكا، اكيد هذه ماهيش بلاصتها كيما دار لي ال installation تاع الغاز gaz de ville. وهنا القرعة راني نستعمل القرعة فقط، ولا غير معاناة يا البنات، ما نكذبش عليكم القرعة معاناة. وهنا البنات les bacs في الاول، les bacs هذو جاوني تاع gaz de ville، من بعد كي القرعة انا نستخدم القرعة راح الزوج تاعي نحينا كامل هكا بالتورنيفيس فتحناه وده الزوج ما على باليش كان كاري وهو بدلو les bacs دلو تاع القرعه. دوك لازم ثاني نعاود نحيهم ويديهم ويرجعهم لي gaz de ville. شتو خدمة كحلة، بصح معليش الحمد لله، المهم ربي يفرج عليا. وما كانش كيما ال gaz de ville، قرعه والله غير معاناة نهار اللي تخلص يا خياتي. وانا عندي مشكل في يدي، دايرة عملية في يدي وعندي عصبه مقطعه في كتفي، شي يحولها. مزية راني شاريه ذاك ال support عند ال cuisinière، ال support هذاك اللي بالرود اللي يهز القرعة، نجرها برك ونعيط لوليدي هو يرفدها يحطها خطرات كي يكون في الدار، وكي ما يكونش في الدار انايا نتحمل المسؤولية كيما نقولوا. البنات هنا يعني هذه بلاصة القرا يعني الكوشة نحطها هنا تحت، يعني راهي مغطيه تاع الضاله. وراني قلت لكم وريت لكم، شوفوا الحالة يا البنات، شوفوا والله كيما قلت لكم خدامه فطروا. جيت انا déjà ما كنتش في الدار كي كانوا يخدموا، قال لي الزوج تاعي رحت للصالون تاعي. وخليتهم في راحتهم هما والزوج. شوفوا ال pétrin تاعي وراهي محطوطه، يعني كلش راه روينه كلش. شوفوا القطة تاعي وين راهي تدور، وين ندور نصيبها. المهم يا البنات، والله القطة هذه راهي مونستني صراحه. قلت لكم دوك نتهنى من هذا ال cuisinière يا خياتي، ماهيش بلاصتو هذاك، بلاصة الفريجيدان. دوك نحي ال cuisinière وراني حنصدقها للناس المحتاجه، ان شاء الله ربي يتقبل برك منا. راهي جديده، ان شاء الله الانسان اللي حنصدقها لها ان شاء الله تفرح بها، هذا ما نقولوا تفوت بها رمضان ان شاء الله يا ربي. وانا قلت لكم plaque chauffante والكوشه تكفيني. هنايا البنات، ما على باليش، واحد الراي راه يقول لي بدلي هذا لافابو كامل. يعني صراحة خدعنا هذاك مول الكوزينة اللي خدم لي الكوزينه، كان قال لي انا اللي نركبها لك، نركب لك لافابو. في الاخير غير خويا جا ركبولي، ما ركبوليش. وهذه العين راح تتبدل، لانه علاش؟ شوفوا البنات، الماء السخون كي ندورها ما تسيلش. على باليش خاسرة كي جبناها، ماهيش كاع عين هذه مسقمه. راح نحيها ونجيب وحده تكون شابه ان شاء الله. وهذا لافابو والله غير كرهته، يعني شريته غالي وكرهته. وانا جيت راني مع ال ménage، رميت الحشا تاعي قبل هو الاول، انه كانت 5، رميت حشايه ورجعت لل ménage يا البنات. ربي يقدرنا ويعطينا الصحة والعافيه. راني كيما نقولوا نفضت كامل هذاك التراب وهذاك ال brique اللي طاح كامل، وراني نقي بشويه. كيما قال لك، يد وحده والله ما تصفق يا خياتي. ما كاش كيما المعاونه، ما كانش كيما المعاونه، صدقوني. طفله مليحه، اللي عندها طفله مليحه، ان شاء الله ربي يرزقني بالكناين كيما نقولوا طيبين كيما انا طيبه. وانا اكيد الكنه كي تجي عندي نديرها فوق راسي، نديرها في عيني، نديرها بنت قبل ما تكون كنه ان شاء الله باذن الله. هذه هي كيما نقولوا، والله غير راني كيما قال لك ني متمنيه تكون عندي كنه طيبه، ان شاء الله نديرها اخت، صاحبه، كلش، صديقه، كلشي كلشي في، يعني والله العظيم نديرها بنيتي ان شاء الله يا ربي. لاقيني بنات الحلال، هذا ما نقول. وراني هنا قلت لكم البنات راني نمسح. تفكرت كي قلت ان شاء الله ربي يلاقيني بكنا، واحد الاخت قالت لي راكي تقولي ولادي كبار وانت على صوتك راكي تباني صغيره. نقول لك حبيبتي، انا مانيش كبيرة بزاف، يعني تزوجت صغيرة فقط، والحمد لله ولادي كبروا، كيما نقولوا كبروا معايا. صراحة اللي يشوفوهم ما يحسبوهمش ولادي، يعني يبانوا كشغل خاوتي. ربي يحفظهم ان شاء الله ويطول في عمرهم ويحفظ لكم وليداتكم ان شاء الله، قولوا ما شاء الله حبيباتي. فعلى هذيك اللي الاخت قالت لي، وانا قالت لي كي يشوفوني يقولوا لي والله غير تباني كبيره. نقول لك حبيبتي، ما يهمكش في كلام الناس، ان شاء الله ربي يكبرنا على طاعته. نكبروا كامل، راح نكبروا خياتي. انا ما عنديش مشكل كي يقولوا لي، مرات يقولوا لي الحاجه، مرات يقولوا لي، نفرح انا عمري من بالعكس. وانا كي يقولوا لي شحال في عمرك نقول لهم ما عنديش مشكل، فهمتوا؟ ما عنديش مشكل، ما عنديش هذه تاع نحب نصغر روحي ولا، كامل راح نكبروا خياتي. قلت لكم ان شاء الله نكبروا غير على طاعة ربي. هذه هي، تفكرت التعليق هذاك راني جاوب فيه، اكيد راح تشوف الفيديو. نقول لكم حبيبتي، والله غير فرحت بزاف بهذه l'installation. اكيد راح نصبغ هذو يعني التياوات تاع النحاس، ما راحش نخليهم هكا، نصبغهم كيما راه ال faïence، ومن الغاد نصبغهم كيما راه ثاني كالحيط تاع ال couloir. وهذه شوفوا المعاناة يا البنات، هذه كانت كيما كنا نخدموا في ال faïence في الدخلة تاع المدخل تاع الدار، في الاول تاع الدخله. الزوج تاعي دمرها، طبعها، قعدت ثم يعني في هذيك الديباره. قلت له جبدها خليني نقيها، اذا راهي مكسرة نسمرها. المهم قال لي اذا ما تصلحش نشرو واحدة اخرى. قلت له احنا déjà راه فينا الدين، قلت له علاش نشري واحدة اخرى؟ غير هذه وتكفيني، بزاف عليا. اذا خصتها لوحات نجيبوا لها لوحات ونركبوهم والحمد لله. والله غير بنات، هذه شريتها ب 600 الف في وقتها، ما عندهاش بزاف، يعني عندها واحد 4 سنين ولا، بصح الحمد لله يعني راهي في حاله جيده. قلت غير نقوها، نمسحوها ونستعملها عادي، علاه حتى نخسروا دراهم؟ هذيك الدراهم نروح نديرهم في حاجة واحدة اخرى. قلت لكم شوفوا التراب، déjà راني نمسح والتراب راهي طاير في السماء. ومن بعد وليت نقيس غير هكذا، يعني بالبيدون بالماء نقيتها كاع. ومن بعد عاود درت لها رغوه كاع بالايزيز، وعاود شللتها ومسحتها يعني بشيفونه ناشفه. واكيد راح نزيد نسمرها، نشوف كيفاش يعني نريقلها ونخليها اكيد الاحذية ان شاء الله تاوعنا. ماناش كيما نقولوا بزاف عائلة كبيره، يعني هذه راح تفي بالغرض. يعني التبذير ماهوش مليح يا خياتي، والله ما هو مليح. يعني انا خاطرات كي نشري صوالح للدار نشريهم غير اللي صح لازم، راني مسحقتهم باش نجيبهم، فهمتوا؟ وانا تعودت دائما الزوج تاعي يقول لي حاجة نقول له خلي نديروها في حاجة واحدة اخرى، يعني الحمد لله. وانا صبرت صراحة خياتي، مش اي حاجة درتها في هذا الدار والله ما درتها بالسهل، والله ما درتها بالسهل، درتها بالصبر. 26 سنة زواج، راني في 27 نقولوا البنات، يعني ماشي حاجة سهله. تعبنا يعني واش نقول لكم. هاو الزوج تاعي من الغد راه يطبع في الماء، قلت له باش ما يروحش للصالون. الحمد لله، كما قال لك كامل تمحنا ونغبنا وصبرنا، والحمد لله ربي يجازينا على صبرنا. ولازم المراة تصبر، هذه هي. تصبر على كلش حبيباتي. ما تشوفيش الفلانه وفلانه عندها، بالك هذيك فلانه ما عندهاش واش عندك انتيا. دائما الانسان يكون قنوع. القناعة خياتي راهي كنز لا يفنى. صح نحبوا نديروا كلش، بصح ما كاش كيما الصحه. شوفي راكي يعطيك ربي الصحه، كل حاجة تجي، والله غير كل حاجة تجي. هذه هي خياتي. هنايا راني بعد ما شللتها كامل خليها تقطر ونروح للتسياق يا خياتي. واش نقول لكم، الدنيا كلش راه مقلوب. الحشاف يجيه يستنى فيا، يعني رميته ومازالتي نقلي بطاطا. الحمد لله، ان شاء الله ربي يقدرنا ويا ربي يعطينا الصحة والعافية ان شاء الله. وانا قلت لكم البنات رانا نسيقوا، يعني تراب الحجر السيمه كلش. هنا البنات بعد ما سيقنا، يعني وحده السياق ماهوش تاع نقولوا كيما نحب، غير سيقت عبر ما نرقدوا برك الدنيا تتنقى. من غدوه ذاك عاودت كلش يا البنات. يعني هذه هي، ان شاء الله تكون.